واللي ما كديش في حريره. فكرتيني في الحريره، شحال نحبها، نموت عليها. اليوم نهارها ولا لوبيا ولا بركوكس احمر حنا غير شوية شتا نقولوا لوبيا نجبدوهم كاع. انا نحب الطبيخه، شاف، نموت على الطبيخه. نديروها، شتيها شحال تجي بنينه دادا، تجي بنينه وقتها. فتي في كاس انت جبية. ايه عايدة نقول جيب لهم هذيك، ايه ديري هنا شوية. هاي يدك برك من الغرفة خلاص. كل ما يخدموا ديول يولولوا. والمو مع الكوغ تاع الحد هادو شاف. شتي. صباح الخير، صباح النور، مرحبا بكم معنا في école بهلول وهيبة. تقال حد العشية. وراح. ايه تقال حد العشية. صح، الله يبارك. وهي ما عداوهاش. ولا كاع كيف كيف. تقصي عداوها. مدام يا كاش بوقالات كاش يا très bien. صباح الخير عليكم، صباح النور لينا، واش راكي؟ ça va، لاباس، كي بخير؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، نهاركم مبروك ان شاء الله. صبحت علينا الله الله الخير يصبح يطيح بيدومها ان شاء الله. البارح درت البركوكس جا بنين، بصحتكم. شاف ديري لنا بركوكس اليوم نفطر. واش كاين فطور شاف اليوم؟ مش عارفه. واش كاين؟ ايه. واش كاين؟ يسموها. قولي والله. كنت حدير معايا وزن له البارح، قالت لك لا لا البنت لوبيا. سميتيها تاتا؟ انا ما عرفتش. هيا خلاص، الله يبارك، شهيتونا، الله يبارك، ميرسي، شهيتكم في الجنة. سمحونا شاف واش درتو لنا، واش راكم حديروا اليوم، واش بديتو، واش درتو، واش راكم، وين راكم لاحقين؟ انا في les quiches. الله يبارك. شحال درتي من pâte دوكا؟ مانيش عارفه، نخدم وخلاص. Les quiches تاع شاف وهيبة بنا، normalement ديري لنا تاع الفطور وتاع الفطور وتاع الطابله لا تابينا. انت في خاطرك ابتسام. الله يبارك. سمعتي انت في خاطرك. قولي والله يا شاف. شحال من خطره تقولي les salés chef، les salés les يا salés. ودي الشاف تاع les salés تاع شاف وهيبة ضربه، اديوها من عندي ضربه بنات. شاف كاين حق اليوم؟ ما نظنش، بالك حبه ولا زوج تعطيلك. سمحتي شاف؟ سمعت. مدام اسمعي في الميكرو، عاوديها في الميكرو، نسمعوك. السنة عاودي مدام. نعطيك حقي. سمحتوا؟ سمحتوها؟ عندي طفله صغيرة واسمها حنان، يعني نربي فيها ونربي في ابتسام معاها. بحال اخذت تشبه لي. لا لا تبالي في العقلية. ايه توحمت عليا حقا، نسيت باش نحكي لكم. شوف وهيبة عام وانا نسوفري، عام وهي توحم عليا. الناس يجيهم من الوحم 3 اشهر شهرين، هي توحمت عام. لا لا شاف معليش 9 شهور نقصت. لا لا زيد. لا لا مور ما مور نفس ما تلاقيتش بيها في الحقيقة، بصح معليش ما كنتش نتلاقى بك، شتي انتي بعيدة عليا، بصح الحمد لله جازت. يعطيك الصحة شاف. صباح النور. شكرا، اليوم ماشي ناشفة حورية. مليحة. حنونتي واش راكي؟ على العام قطعوا لي العجين تاعكم هكا، خاطر هذه pâte brisée ما تجيش ملمومه، تجي مقطعه، وكي تجي تشكل في ال moule تاعكم ما ديروش هكا، كديري هكايا ما تجيش croustillant، تجي معجنه كيما ترفديها تشكليها داخل ال moule. voilà ماشي لازم تريح هنا، تريح هنا ومن بعد داخل ال moule، وكان هنا قدامكم ماشي لازم تريح في الجدار عادي. كي نبداو نشكلو فما كيريحو داخل ال moule تاعنا. راح نجيب la recette اخرى نخليها هذه هنايا ونمشي. Alors البنات نفكركم في ال programme قبل ما تعاودوا تشوفوا هبه. القلب اللوز اللي راكم تحوسوا عليه حنديروه نهار الاثنين، ماشي la fin décembre، ماشي le 18، كل واحد شنو يقول لي. نعاودوه ان شاء الله. والله ما نكذب عليك، فيفري. لا لا، ما يتعاودش في ديسمبر، يطول باش يتعاود حتى لفيفري. واش يدير؟ واش يدير؟ والله غير القلب اللوز ما يتعاودش في ديسمبر، لا لا، جونفي ما كانش حتى لفيفري. ومن بعد كعطيها. سلام ابتسام، هذه غيبه. حنانتي زهره، واش راكي حنانتي؟ ça va، لاباس؟ معليش معليش، خلي كيف كيف، معليش. كمل غير هذه وخلاص. تاع القلب اللوز، شوفي، سنيوه فيها 30 على 40 اللي راكم حتخدموا بها، كل واحد يخدم سنيوتو ويديها معاه. حتكون محشيه باللوز والجوز وال pistache، يعني كامل المكسرات. ال prix تاعها 4500، 450 الف. بصح وشنو؟ تتعلموا la recette يعني commerciale. كاينه recette وحده تاع القلب اللوز، ما كاش plusieurs، ولا وحده يخدموا بها les commerçants، d'accord؟ والبنه ما عندي ما نحكي لكم، البنه normalement اليوم شافوا يبطوخكم منه. جي مدام وتجي قلب اللوز. ايه تكوني رحتي، ايه تكوني رحتي على السطيف. سلام سلام ورحمة الله، مرحبا. هذه القلب اللوز، ايه، ورشة القلب اللوز. ميمي، ندير لك programme، تخميش. سلام، صباح الفل والياسمين. درت واحد الحريرة، واش درتي؟ لسان حريور تاع البقرة بالدرسة. لا لا، ما نعرفوش. ما نحبش، ما نحبش. شوفوا، بكبوكة ولسان non، ما نحبش لسان، انا ما نقدرش. في 9 عاودوها لنا في ديسمبر، ما نعاودهاش في ديسمبر، والله ما نقدر. وقتاش تجيب انت؟ كاين معسلات. والله ما هكا في الله. ماشي على اللي مش خاسرين يا مدام. شوفي، حنا عندنا programme نمشيو عليه، فهمتيني؟ وال programme نوجدوه شهر من قبل، فهمتيني؟ ما كيعيطوا لي الناس et cetera يحوسوا على الورشات، نكون عطيتهم la date، ما نحبش نتمسخر بيهم. شوفوا شوفوا، على حسب الطلبيه، شوفوا على الطلبيه، ما كاش مشكل. صباح الخير شطيبة. لا لا، حاشا حاشا ولله. صباح الخير ابتسام، ما شاء الله عليكم. ميرسي حنونتي. est-ce que تقولي لي كاش كان ساعتها؟ الكاوكاو. ما قلتلكش ما كاش. بصح قلت ديري لي في كاس، قلتي لي ها ما كاش. ماشي ما كاش، قلت لك تلصق في اليد، ما فهمتيش. عاودي. بصح انا ما جبتيها، هاي شوف، بصح انا ما جبتيها ليش. عاودي لي السؤال تاعك. بصح هاي هاي، انا شوفي، ها قلت هاي جازية، شوف، ايه، بصح قلت لك جيبي لي، قلتي لي هاي ما كاش، قلت جيبي لي، قلت لك حطي لي في الفنجان. لينا، مرحبا حنونتي، نورتي. البنات بارطاجيو ال live، ولا راكم راقدين ولا وشنو؟ سلام شيماء، واش راكي؟ نبداو نشكلوا، شوفي الخميرات كيف راهم. بارطاجيو ال live البنات، بارطاجيو. جينا بارطاجي ال live. La viennoiserie بالخميس، la viennoiserie فيها les croissants، les petits pains، les mille-feuilles، les pains suisses، New York roll، فيها كامل انواع المخبوزات. La durée تاعها 3 mois مع الشيف فوزي، يقراو خطره في السمانه بالخميس من 9 ل 2 هكاك، 100% pratique، يعني نتوما دير تفاصونيو معاه et cetera. La dernière fois داروا la pâte feuilletée، خرجوا فيها les salés و ما الحليب ليا على ما ديتيهش. دنيا، مرحبا. خلاص، واش نبداو نشكلو؟ هذا وين الحق. تسنيم، بارطاجي ال live. شوف كاش وصفه اليوم. دوك شويه تلاقاو 9. كاش وصفه، شوف تاع la mousse هذيك، تي la dernière fois درتي لنا وصفه. زيدي ديري la mousse. هيا خلاص نديرها، هيا صحيتي، صافي، يعطيك الصحه. ايه، قلت لهم واش عندنا قلب اللوز، الله يبارك ما شاء الله، شكرت حتى شبحت. خاطر باش تدي معاك الحبيبات كالعاده. لا لا، سنيوه. لا غير مليح. رجع يا حبيبات. يا شاف، عندي طالب، بنت عمي مسكينه، حبالك عندها 12 سنه ما جاتش الجزائر. انت سمحت لي به هيك على ما قلتي ليش. استني نهضر معاك دقيقه. بنت عمي العزيزه 12 سنه ما جاتش الجزائر، 12 سنه، ماكش ما انت 12 سنه. يا شاف. واش حبت؟ حبت مسكينه تراك العريان، تموت عليه. بو ساهل بصح واعر في خدمته. ايه justement. La recette ساهله بصح ما تجيهاش. دوكا كيفاش؟ ما تجيهاش. لا ماشي هي تخدم. عطيني في كوموندي الكحال. عليك شاف، ما تكومونديش، commande ابتسام en personne. ما خدمش les commandes، les élèves تاعي يخدموا les commandes، الله يبارك عليهم. ما تخدميش les commandes. commandé عليا يقراو عندي. جزيرة ما قلت لك ولا شاف. جيت بيه. شاف. ها رقدي رقدي. شاف. شوف اني حنخدم خاطر ابتيس، واش قلت لك؟ شاف. قلت والو البنات، اني حنخدم مش حنملي كم ابتسامة هنا، كي تروح ابتسامة نمليكم. شاف، قولي لي ايه نروح. حنديرو السامسه هيا. صاي. قولها، تقول لي ايه ايه شاف. باش تطلع لي غزال. سامسة ضربة ايه. هيا bye bye البنات، شهيناكم في الجنة. l'école تاعنا جاي في بليدة en face l'ANEM تاع 19 جوا، شهيناكم في.